صورني معاها صوره بس. اصورك مع مين؟ صورني معاها صوره بس. يلا يا حبيبي اتكل على الله، انت رايح فين؟ تعال اتكل على الله، شوف انت رايح فين. في يا عم مالك؟ يلا يا باشا اتكل على الله وبصورك. يا عم صوره هغيظ مراتي بس بيها. يا باشا انا مالي ومال مراتك، انت تغيظ مراتك ما تغيظهاش، حاجه ترجع لك انت يا باشا، روح في البيت انت. يعني انت مش عايز تصورني؟ يا باشا اتكل تعال على ناخد الله. سيلفي مع بعض. تاخد سيلفي مع مين يا عم؟ يلا يا عم اتكل على الله يلا. خلي بالك انا يلا. بقول لك ايه؟ عايز ايه؟ انا عايز صوره واحده. يا الله العظيم اموتك. يلا اتكل على الله. طب تعال ناخدها سيلفي، سيبك يا منه. عم امشي بقى عشان ما اتغباش عليك بقى، يلا. يلا شوف انت رايح فين. طب اقول لك على حاجه صح. عايز ايه؟ هراضيك اديك 5 جنيه. والله العظيم بص هموتك. يلا اتكل على الله. شوف انت رايح فين. روح اعمل انت بص مع اقول لك نفسك. انا على حاجه. يلا يا عم امشي يا عم. يعني انت مش عايز تسمع شوف انت بس رايح كده؟ فين. مش عايز تسمع؟ انا بقول لك انت عايز ايه؟ لمصلحتك. انا بقول لك انت لمصلحتك. عايز ايه؟ عايز صوره ها؟ واديك 5 جنيه. يا عم طب موتك والله. ثانيه واحده اقول لك على. يلا امشي. طب اقول لك على حاجه. يلا امشي. يرضيك كده يا حاج؟ يلا يا عم امشي. ايه المصايب اللي بتتحدف علينا دي؟ طب انا هقول لك على حاجه والله. بص بقى بيتكسف على وشك. بص انا بصور معاك مقلب. بص احنا برنامج هيتذاع في رمضان، تمام؟ بصور معاك مقلب كده. يا عم انت في مش عارف.